السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة الدائرة. معنا هنا في دائرة موجود المركز O، وموجود هنا في الأعلى وتر AB طوله 6 سنتيمتر، وفي قطعة مستقيمة متعامدة معها BC طولها 9 سنتيمتر، وقطعة أخرى متعامدة مع CD طولها 12 سنتيمتر. المطلوب إيجاد مساحة هذه الدائرة. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة، وقائمة أخرى لدروس الهندسة وشروحات أساسيات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنا من المركز هنبتدي إن احنا نطلع لأعلى بنصف قطر والأسفل بنصف قطر، يعني نرسم القطر كاملا، وهذا القطر كاملا هيقسم الدائرة إلى نصفين متماثلين تماما كما نرى أمامنا في هذا الشكل. فأصبح هنا في نتذكر نظرية القطعة العمودية اللي كانت بتقول لي إذا كان نصف قطر الدائرة عمودي على الوتر فإن نصف القطر يقطع الوتر ثنائيا. يعني انت عندك ان الاي بي هنا ده كان وتر تمام، كان طوله كله 6 سم، فاصبح هنا نصف القطر هذا من او، هذه النقطة اسمها A، من او ل A ده نصف قطر، فاصبح هيقسم هنا، ده هيكون عمودي عليه، فبالتالي هيقسمه الى نصفين متساويين، يعني هيكون هنا 3 وهنا ايضا 3 سنتيمتر. لو جينا ان احنا نسمي هذه النقطة F، فبالتالي لو جينا نركز على هذا المستطيل FCBE، هذا المستطيل طبعا ده شكله مستطيل زي ما احنا هنا الزوايا طبعا متعامدة، وبالتالي هنا دي 3 يبقى اذا دي 3 ايضا 3، وهنا 9. طب هنا الكل ده هيكون 9، طب هنا كل ده هيكون 9. الجزء اللي تحت ده هنا لوحده لو جينا ان احنا نسميه X، والجزء ده هيكون هو كام؟ هنا هيكون 9 ناقص الاكس. وليه انا بعمل كده؟ لان احنا طبعا هنبتدي نوصل من O لايه، هنعمل نصف قطر اخر هنا هيكون بالشكل ده، وبالتالي لانشاء هنا مثلث، طبعا مثلث هيكون قائم، وهنا نفس الشيء هنا هننشأ مثلث اخر قائم، وبالتالي هنا من O ل D ده نصف قطر R، ونفس الشيء هنا من O ل A هيكون ايضا من نصف قطر R. وهنا عندك كما قلنا ان دي هتكون اكس، وهتكون هنا دي هنا 9 ناقص الاكس. هنا لو جينا ان احنا نركز على المثلث القائم اللي انا ظللته باللون الاخضر، هذا المثلث A E O، ونيجي ان احنا نشتغل فيه على نظرية فيثاغورس. نظرية فيثاغورس اللي كانت بتقول له A تربيع زائد البي تربيع دي بتساوي السي تربيع. طيب هنا هيكون ده معانا هنا ال A، وهنا طبعا هيكون معايا ال B، وطبعا ده هيكون معايا ال C. طيب هنبتدي ان احنا نشوف ال A تربيع كانت عبارة عن 9 ناقص ال X الكل هنا تربيع زائد ال B تربيع اللي هي 3 تربيع بتساوي ال C تربيع عبارة عن ال R A ال R تربيع. لو جينا ان احنا نفك هذا القوس هيكون هنا الاول تربيع 9 تربيع يعني 81 ناقص 2 الاول في الثاني، يعني هيكون 18 اكس زائد الثاني تربيع اللي هي زائد اكس تربيع زائد هنا 3 تربيع يعني هنا 9 بتساوي الار تربيع. طيب هنا هنبتدي نكتب، نخلي الاكس تربيع تكون في البداية، يبقى اكس تربيع ناقص ال 18 اكس زائد 81 والتسعة يعني 90 زائد 90 دي بتساوي الار تربيع، ونخلي دي هذه هي المعادلة رقم 1. وهنا لو جينا ان احنا نركز على المثلث اللي ظللته باللون الازرق الموجود معانا ده، هذا المثلث هيكون اسمه ايه؟ المثلث ده مثلث دي اف او، مثلث ايضا قائم الزاوية. فمن خلاله هنشتغل على نظرية فيثاغورس أيضا A تربيع زائد ال B تربيع بتساوي ال C تربيع. طيب هيكون معانا ال A تربيع اللي هي ده هنخلي دي A وهذه B وهذه طبعا ايه ال C. طبعا احنا كنا نعلم كل ده كان 12 سنتيمتر، الجزء ده ب3، يبقى اذا الجزء من دي لاف هيكون بكام؟ ب9. دي اف اللي هو اللي تحت ده اللي هو هيكون طبعا B
بناء على فيثاغورس. فبالتالي هيكون معانا ده طوله ب9 سنتيمتر، ونبتدي ان احنا نعوض في هذا الكلام. هيكون معاك الاي تربيع اللي هي اكس تربيع زائد البي تربيع اللي هي 9 تربيع، دي بتساوي السي تربيع اللي هي طبعا الار تربيع. طيب هنا يكون معاك الاكس تربيع زائد ال81، دي بتساوي على طول هنا الار تربيع، الار تربيع. وطبعا ده هتكون المعادلة رقم 2. طيب المعادلة رقم 1 بتجيب لك الار تربيع، والمعادلة رقم 2 موجود معانا قيمة الار تربيع أيضا، فبالتالي لابد من المقارنة بين المعادلة 1 والمعادلة 2. هنا المعادلتين كما نرى أمامنا، هنعمل مقارنة بين المعادلة 1 و2. طبعا فهيكون المقارنة دي هتأدي إن طبعا من المعادلة التانية اللي هي بتقول لي إن الار تربيع بتساوي اكس تربيع، يعني اكس تربيع زائد 81، دي بتساوي، هنا بنكتب المعادلة الأولى الجزء بتاعها هنا الاكس تربيع ناقص 18 اكس زائد 90. طيب فبالتالي انت هنا هتختصر الاكس تربيع مع الاكس ايه تربيع. كل ده طبعا عشان اجيب قيمة مين؟ اجيب قيمة اكس اللي هو الجزء المجهول ده. فبالتالي هنا هيكون معانا ال81 اهي بتساوي سالب 18 اكس زائد 90. طيب هنا بطرح 90 من الطرفين، فبالتالي هتخلص من دي هنا. وممكن ان احنا هنجيب السالب 18 اكس نخليها في الاول هنا على اليسار، سالب 18 اكس بتساوي طبعا لما نيجي نطرح هيكون بيساوي سالب ايه؟ سالب 9. طيب انا هنا ممكن اقسم على معامل اكس اللي هو سالب 18 طبعا لمين؟ للطرفين سالب 18. فبالتالي هنا دي كل دي بالسلامة، اصبح معاك قيمة اكس هنا بكام؟ بنصف قيمة اكس، لان 9 عدد فوق في البسط نص المقام، يبقى الناتج بيكون بايه؟ بنص. طبعا الاشاره هنا سالب على سالب، بيكون الناتج ايه؟ بموجب. يعني اصبح معاك قيمه الاكس بكام؟ بنص. طيب الاكس قيمتها بنص، طب ما تيجي نعوض عن قيمه الاكس في المعادله رقم مين؟ المعادله رقم 2. يبقى اما نعوض في المعادله رقم 2 يعني الاكس تربيع يبقى النصف تربيع زائد ال81 بتساوي الار تربيع. النصف تربيع يعني ربع، ربع زائد 81 بتساوي الار تربيع. يعني اطلع من كده ان الار تربيع دي بتساوي كام؟ الار تربيع بتساوي 81.25 سنتي متر. فبقت سهلة جدا ان احنا نوجد مساحة الدائرة. طبعا مساحة الدائرة بتساوي ايه؟ مساحة الدائرة بتساوي باي ار تربيع. يعني إذا مساحة الدائرة بتساوي، هنا الآر موجودة معانا يبقى 81.25 باي، تمام. يعني هنا بتساوي تقريبا، طبعا الباي نسبة معروفة 3 تقريبا 3.14، يعني بتكون النسبة في الآخر أو الناتج المساحة في الأخير بيساوي نسبة تقريبية 255.25 سنتيمتر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.